البطلة بتاعتنا هي إيزابيل، ومتعودة تعمل سباقات بالعجل مع أصحابها وبيعملوها مقابل فلوس، وهي اللي فازت طبعاً. وده آخر يوم ليها عشان خلاص ربنا تاب عليها وهتشتغل سواق التاكسي، وبيجيبوا لها هدية بطارية قوية جدا للتاكسي. وبيجي جيسي حبيبها وبيعزمها على العشاء، وهي بتقول له هروح استلم الرخصة وارجع هوا. بتروح تستلم الرخصة وبتتأخر على العشاء وهو بيكون نام. أما ده بقى واشبورن ظابط ومتنكر عشان يقبضوا على العصابة، وهو بيحاول يسوق العربية بيدخل في كشك وبيموت البغبغان الغلبان. ولما بيروح لرئيسته مارتا اللي كانت حبيبته بس خلاص اتأكدت من مدى غبائه وسابته وبتمسكه تهزقه وتاخد رخصته. جيسي بيكلم إيزابيل تاني عشان يعزمها مرة كمان، وهي بتعتذر له إنها اتأخرت اليوم اللي قبله. وواشبورن بيكون ماشي في الشارع وبيسمع على اللاسلكي إن في سطو مسلح على بنك، فبيروح يركب مع إيزابيل ويقول لها وصليني للبنك. ولما بيوصل ما بيلحقش الحرامية، فبيقول لها أنا ظابط، امشي ورا العربية دي ولا يهمك إشارات مرور ولا سرعة ولا أي حاجة، انتي معايا. هي بتسمع كده وبتبدأ تعدل في إعدادات عربيتها عشان تبقى أسرع، وبتطارد الحرامية اللي بيطلعوا 4 بنات. وهو بيكلمها بيضرب الإزاز بتاعها بالمسدس فبتتعصب وتوقف، وهم دخلوا الحرامية في شارع سد، وهو بيضرب على كاوتش عربيتهم لكن بيهربوا. وبتيجي الشرطة ياخدوه وياخدوا إيزابيل والتاكسي بتاعها. رئيسته بتيجي تقول له انت واخد تاكسي في عملية سطو مسلح؟ فبيقول لها ما انت سحبتي عربيتي. الاف بي اي بييجوا يحققوا في القضية هم كمان، ويشوفوا كاميرات المراقبة بتاعة البنك، وبيحققوا مع إيزابيل وبيخرجوا واشبورن من القضية خالص، لأنهم بيعرفوا إن هو اللي ضرب التاكسي بالرصاص. بيسحبوا منها التاكسي عشان كانت سايقة بسرعة وعاملة تعديلات فيه تخالف القانون. ولما بيسألها إن كانت شافت الحرامية من قريب بتكذب وتقول له ما شفتش. لما بتنزل بتكلم جيسي اللي طبعا بيتعصب عليها عشان ما جاتش عزومته للمرة التانية، وبيقفل معاها، وهي ما تعرفش إنه متعصب عشان كان هيتقدم لها المرة دي. وبيجي واشبورن يقول لها ساعديني في القضية ديت وأنا هرجع لك التاكسي بتاعك. وهي بتقعد معاه وبتقول له المعلومات اللي عرفتها أثناء المطاردة، زي نوع العربية وإنهم بيتكلموا برتغالي، وإن طالما الكاوتش وهو ضربه بالرصاص هيضطروا يغيروه في مكان هي عارفاه. وبيروح المكان بعربية واشبورن وبيفضلوا مستنيين الحرامية لحد ما يوصلوا، وهي بتقول له احنا مش هنكلم الدعم ولا ايه؟ فهو بيقول لها لا لا انا هتصرف. وبتيجي واحدة تضربه وبعدين تضربها وبياخدوهم عايزين يقتلوهم، لكن واشبورن بيقول لهم انا مش معايا سلاح حتى، وبيقدر ياخد منها المسدس اللي معاها. وبيدخلوا يستخبوا في أوضة فيها أنابيب غاز وبيهددهم انه هيفجر المكان، لكن الحرامية بيهربوا وبيطلع غاز مثير للضحك، وبيفضلوا يضحكوا وبتيجي الشرطة والباب اصلا بيطلع مفتوح وهم محبوسين بالغلط، وبيلاقي عربيته بتولع وبتنفجر وبيهربوا من البوليس. بعد كده هي بتقول له لازم تيجي معايا تفهم جيسي الموضوع، هو زعل مني بسببك. وبيروحوا يفهمون الموضوع، وواشبورن بيجي كحالها بيعميها وبيقول له هي كانت معايا انا ظابط على فكره، وبيطلع له الشاره بتاعته فبياخدها منه ويدخل يسيحها ويطلع يديها له وهي سخنه كده. هي ملهاش مكان تروحه، فبياخدها عند مامته اللي بتفكرها حبيبته، وهي بتقول لها لا يا حاجه انا مش حبيبته ولا حاجه. وامه بتكون سكرانه فبتساله على العربيه بتاعتها وبتقول له اوعى تكون خبطتها في كشك تاني. فإيزابيل بتقول له هو أنت اللي كانت صورتك في الجرايد؟ ومامته بتقعد تسيح له وتقول لها على كمية العربيات اللي بوظها عشان هو ما بيعرفش يسوق أصلا. وهو بيقول لها هو أنا اتعلمت سواقة من حد؟ ده بابا ساب لي الدركسيون وقال لي سوق يا إما كده هتموت العيلة كلها. وواشبورن بيكتشف إن في كلمة الحرامية كانوا بيقولوها، وإيزابيل بتقول له إنه معناها هيسحبوا فلوس أكتر. وبيروح يقول لرئيسته وهي بتقول له إن أصلا السطو التاني حصل فعلا، وبتقول له اقعد على جنب بقى حبيبي. إيزابيل بتقول له كده كده محدش من الشرطة هيعرف يمسك الحرامية دول، بس انا اقدر لو كان معايا التاكسي بتاعي. وبياخدها ويروحوا يخرجوا التاكسي بتاعها بالنصب على الضابط المسؤول عن التاكسي. لما بتروح تطارد الحراميه إيزابيل بتكون ذكيه وفاهمه الطريق حته حته، وايه الاماكن الزحمه والاماكن الفاضيه، وبتعرف خط سيرهم بالظبط، وحساباتها بتطلع صح، وبتغير اعدادات التاكسي عشان تسوق اسرع وتطاردهم. لكن للاسف التاكسي بيخبط وبتقف. الحراميه بينزلوا يغيروا الكاوتش واللوحات وحتى لون العربيه وهدومهم، ويولعوا في الهدوم الاولانيه. ولما الشرطه بتدور عليهم ما بتلاقيش العربيه الحمراء وبتلاقي عربيه زرقاء، فالشرطي بيوقفهم مش بيلاقي معاهم حاجه غير ملابس داخليه فبيسيبهم يمشوا. رئيسته بتسحب رخصه التاكسي تاني، وبتعرف ان الحراميه ستات مش زي ما كانوا فاكرين انهم رجاله. والاف بي اي بيقول لواشبورن لما انت كنت عارف ما قلتلناش ليه؟ وبيتعصبوا عليه، ورئيسته بترفضه وبترجع الرخصه تاني لإيزابيل وتقول لها اياكي تسوقيها تاني بسرعه كده، وبتاخد منه الشاره السايحه بتاعته. إيزابيل بتحاول تصلح التاكسي بعد الخبطه والميه اللي دخلت فيه، وهو بيقول لها انا خيبت امل ابويا فيا، وهي بتقول له حاول تمسك الحراميه وارجع تاني للشرطه. بتاخد واشبورن تعلمه بالراحه ازاي يسوق من غير شده اعصاب ولا تفكير، وبتقول له اسمع اغاني وغني وسوق بهدوء، وفعلا بيقدر يسوق بدون توتر. ولما بيرجعوا بيلاقوا جيسي عند مامة واشبورن، وهي شرحت له كل حاجه عشان إيزابيل كانت ناسيه عندها الموبايل
وهو جاي يصالحها. بيقعدوا يفكروا مع بعض ازاي الحراميه بيقدروا يركنوا عربيتهم قدام البنك والدنيا زحمه، وبيكتشفوا ان عربيه القمامه الحراميه بيحطوا فيها الفلوس عشان حتى لو اتمسكوا ما يلاقوش معاهم حاجه. بيروحوا يدوروا في المكتب المسؤول عن عربيات القمامه وبيدخلوا على البيانات بتاعه السواقين بتوع العربيات دي عشان يعرفوا مين اللي بيساعد الحراميه وينقل لهم الفلوس، وبيعرفوه وبيعرفوا خط سيره. وبيروحوا بيته مش بيلاقوه، لكن بيكون اتخطف هو ومراته. عشان يوافق يساعدهم بياخدوا مراته رهينه، والحراميه بيكونوا حاطوا الفلوس في هيكل العربيه وخبوها عشان محدش يلاقيها. ووشبورن وايزابيل بيعرفوا البنك اللي عليه الدور يتسرق، وبيتصل برئيسته يعرفها، وبتيجي ومعاها الدعم، وبياخدوا ولد معاهم رهينه، ورئيسته بتقول لهم خدوني انا بدل الولد، وفعلا بياخدوها. ايزابيل بتتصل بماريو صاحبها يساعدها، ووشبورن بيقابل سواق العربيه بتاعه القمامه وبيروح يكلمه، وماريو بيتابع مع اصحابه في كل الشوارع بالموبايل عربيه الحراميه وصلت لفين، وبياخدوا الفلوس من سواق العربيه. وبتروح ايزابيل ووشبورن للراجل اللي تبع الحراميه وبيمسكوه وبيرجعوا للراجل مراته المخطوفه. وايزابيل بتلاقي الفلوس في العربيه، وبيكلمها ماريو يدي التليفون للحراميه، وبتقول لها انا اتبسطت قوي في المطارده بس اخدت الفلوس بتاعتك معايا. والحراميه بتقول لها انت عايزه ايه، وهي بتقول لها نعمل تبادل، الفلوس مقابل الظابطه. الحراميه دي بتتصل بايزابيل وتقول لها التسليم هيبقى واحنا سايقين، مش هنوقف العربيات. وبيبدا التبادل، لكن واشبورن بيكون عنده خطه انه يوديهم لطريق مش مكتمل التاسيس، وفعلا بياخدهم طريق فاضي وبييجوا يسلموهم، وبياخدوا الشرطيه فعلا، لكن بيفرملوا هم مره واحده وبيخلوا الحراميه يعدوا للناحيه الثانيه لكوبري مش كامل في نص الطريق. والبنت دي بتتغاظ منهم وبتضرب عليهم نار، وايزابيل بتتصاب، ووشبورن بيطلع يسوق ويغني زي ما هي علمته، وبيروح يدخل بالتاكسي في ازاز المستشفى وبياخدوها يعالجوها وبتخف. البنوك اللي ايزابيل انقذت فلوسها بيمولوها للدخول في سباق ناسكار، ووقت السباق بيجي جيسي يتقدم لها على اكبر شاشه في المضمار وهي بتوافق. وبس خلاص، النهايه. كان معاكم امل.